السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة حلويات لذيذة وجديدة تقدروا تعملوها في رمضان. حلا السميد. يلا بينا نشوف الوصفة، بس قبل اي حاجة ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب ولايك لو عجبتكم الوصفة. المكونات اللي معانا: كوباية دقيق وكوباية سميد. هنحط المكونات الجافة اول على بعض، ومعلقة سكر كبيرة ومعلقة خميرة فورية ورشة ملح، وهضيف كيس فانيليا عشان ريحتها تبقى حلوة، ومعلقة صغيرة بيكنج باودر، معايا 3/4 كوباية حليب دافي وربع كوباية زيت. هضيف الحليب اول حاجة شوية بشوية علشان اظبط العجينة معايا، علشان بيختلف من نوع دقيق. يعني ممكن ياخد معايا نص كوباية في مرة ومرة 3/4. انا المرة دي فعلا اخد معايا نص كوباية. كويس ان انا ما حطيتش الحليب كله. وهنقلبه لحد ما يختلطوا كلهم ببعض، وبعد كده نستخدم ايدينا. هو الموضوع بسيط، مش محتاج لعجين. وبعد ما عجناها كويس بايدينا هنغطيه الطبق بستريتش وهنحطه في الفرن. فرن طبعا مش متسخن، بس يعني مكان يكون درجة حرارته دافية شوية علشان يساعد ان العجينة تخمر بسرعة، لان الجو الفترة دي بارد قوي. وهنسيبها ساعة، وبعد ساعة هنطلعها وهنرش الرخامة شوية دقيق ونفرد عليها العجينة. نحاول يبقى سمكها رفيع علشان لسه بعد ما نقطعها ونعملها هنسيبها 5 دقايق 10 دقايق كده ترتاح. هقطعها بقطعة صغيرة، ما يكونش كبيرة قوي عشان يبقى شكلها لذيذ. هي وصفة بصراحة مختلفة ولذيذة جدا وحلوة في رمضان، تغيير عن الوصفات التقليدية. انا معايا مكعبات الكيري، قطعت المكعب على 4. انا نسيت هنا خطوة، ان انا لازم بصباعي كده اكون ابل اطراف العجينة علشان تلزق بسهولة. هو ما حصلش مشكلة وكنت انا قفلتها كويس، بس الافضل ان احنا ندهنها مية علشان نتأكد ان هي ما تفتحش معانا في الزيت.
وده شكلها بعد ما خلصتها. دي نص الكمية اللي معايا، هنزلها في زيت سخن. وبعد ما تنزل الكمية اللي معايا في زيت سخن هقوم موطية النار شوية عشان اديها فرصة تستوي كويس. بعد ما خلصتها وهي سخنة انا طلعتها بسرعة وحطيتها في عسل نحل او شربات عسل، وهسيب لكم مقادير شربات العسل في الديسكريبشن. ورشيت عليها فستق. كانت وصفة لذيذة جدا جدا. هستنى رأيكم في الكومنتات وقولولي على الوصفات اللي نفسكم نعملها في رمضان.